هل سرقت اختراعات العلماء المسلمين؟ كل فترة نلاقي أحدا يكتب بكل ثقة: الغرب اخترع السيارات، الغرب وصل القمر، الغرب صنع الطائرات، وأنتم ما زلتم مشغولين بالبخاري وبحفظ السنة وبأسئلة مثل تربية الكلاب حلال أم حرام، ثم يختمها بالجملة الشهيرة: يا أمة ضحكت من جهلها الأمم. لكن السؤال الحقيقي هنا: هل كل هذه العلوم كانت اختراعا غربيا خالصا، أم أن هناك صفحات مخفية من التاريخ تم طمسها عمدا؟ اليوم تابعونا لنقف عند أهم اللحظات. لن نتحدث عن الجبر فقط، ولا عن الكاميرا، ولا عن الطائرة الشراعية، ولا عن اللوغاريتمات، بل عن أشياء أخطر، عن نظريات واكتشافات ومخطوطات أصلية سرقت أفكارها ثم نسبت لاحقا إلى علماء أوروبا. هل سمعت يوما بكوبرنيكوس الشاطر، العالم الأوروبي الشهير نيكولاس كوبرنيكوس، الذي قالوا عنه أنه مكتشف أن الشمس مركز الكون وليس الأرض؟ هذا الرجل تبين لاحقا أن نموذجه الفلكي مطابق تقريبا لنموذج العالم المسلم ابن الشاطر الدمشقي، والذي سبقه بأكثر من 200 سنة. بل إن المؤرخ الإنجليزي ديفيد كينغ أكد أن كوبرنيكوس أخذ أفكاره الأساسية من ابن الشاطر، والأدهى أن نموذج كوبرنيكوس لكوكب عطارد كان يحمل نفس الخطأ الموجود عند ابن الشاطر، يعني حتى الخطأ تمت سرقته. ننتقل إلى ابن سينا والتنبيب الرغامي. ينسب اختراع إدخال أنبوب للحلق لتسهيل التنفس أثناء العمليات للعالم الإنجليزي ويليام ماكوين سنة 1880، لكن ابن سينا ذكر ذلك حرفيا في كتابه القانون في الطب قبل أكثر من 800 سنة. ماذا قال بالنص؟ وربما أدخل في الحلق قصبة معمولة من الذهب أو الفضة تعين على التنفس. هذا ليس تشابها، هذا سبق علمي واضح، وما زلت سأقدم نماذج كثيرة. أعطيكم مثال آخر: مثلث باسكال. مثلث باسكال الذي ندرسه في الرياضيات ليس لباسكال أصلا، بل هو موجود قبل ذلك عند العالم المسلم محمد الكرخي في كتابه الباهر في الجبر قبل باسكال بمئات السنين. نفس الشكل، نفس الفكرة، نفس الحسابات. أعطيك مشهد آخر: قانون نيوتن الثاني، هو للنيوتن أم للرازي؟ الاسم الذي يتكرر في كل كتاب فيزياء هو نيوتن، لكن الإمام فخر الدين الرازي سبق نيوتن في شرح العلاقة بين القوة والكتلة والحركة. بل تحدث أيضا عن الجاذبية، وأن الجسم يعود إلى الأرض بسبب قوة تجذبه للأسفل. يعني قصة التفاحة الشهيرة ليست بداية الحكاية أصلا. نأتي إلى مشهد آخر: التخدير الجراحة. الغرب يقول إن كروفورد لونغ هو مكتشف التخدير الجراحي، لكن ابن سينا والزهراوي استخدموا التخدير قبل ذلك بقرون عن طريق إسفنجة مشبعة بمواد نباتية مثل الأفيون والبلادونا لتخفيف الألم أثناء العمليات. بل إن الزهراوي سبق أوروبا في عشرات الأدوات الجراحية والتقنيات الطبية التي ما زال بعضها يستخدم حتى اليوم، لكننا بتنا لا نسمع الزهراوي أكثر من سماعنا لنيوتن. مشهد آخر: آدم سميث والغزالي أبو الاقتصاد الحديث. آدم سميث في كتابه الشهير ثورة الأمم ضرب مثالا مشهورا جدا عن صناعة المعطف وصناعة الإبرة ليشرح تقسيم العمل وتطور الاقتصاد، لكن المفاجأة نفس المثال تقريبا موجود قبل ذلك عند الإمام الغزالي في كتاب إحياء علوم الدين، حين شرح كيف أن رغيف الخبز الواحد يقف خلفه مئات العمال والصناع والحرفيين. بل وضرب مثال الإبرة أيضا، يعني نفس المثال يسرق. فهل هذا مجرد توارد خواطر صدفة، أم أنه اقتباس بلا أمانة؟ كوبي رايت. الرسالة الأهم: المشكلة ليست في الاعتراف بإنجاز الغرب، بل في إنكار إنجاز المسلمين. حتى المسلم نفسه أصبح ينكر إنجاز أجداده. المشكلة ليست أن أوروبا تقدمت، بل أن كثيرا منا يظن أننا لم نكن شيئا أصلا، وهذا خطأ تاريخي كبير. جون كلوب في كتابه تاريخ موجز للشعوب العربية
قال بوضوح: يتم التقليل بشكل منهجي من مديونية الحضارة الغربية للحضارة العربية الإسلامية، بل أحيانا يتم إنكارها بالكامل. لسنا أمة بلا تاريخ ولا حضارة بلا جذور، لكننا أمة نسيت نفسها بفعل فاعل. حين نقرأ التاريخ الحقيقي نعرف أننا لم نكن تابعين، بل كنا صناع حضارة. والسؤال الآن ليس ماذا اخترع أجدادنا، بل ماذا سنخترع نحن. في ختام الحلقة نسأل الله تعالى أن يفقهنا ويعلمنا، وأن يستعملنا لإحياء العلم ونشر الحق وبناء الأمة من جديد. سلام قولا من رب رحيم.